السلام عليكم. اليوم راح أتكلم عن موضوع الغسالات. الغسالات كلنا عندنا في البيوت غسالة، اللي هي من الجديدة مو بالقديمة اللي تبتر في غسال منعزلة، الغسال والعصارة يصيرون جنب بعض، هذا القديمين أيام الطيبين. الغسالات الجديدة اللي هي الأمريكية، أغلب شيء يسمونها أمريكية، إنها تغسل نفسها وتغسل وتعصر نفس الوقت، اللي هي تنزل فيها الماي والصابون وذي الأشياء، هي تسوي المرحلة كلها نفس الوقت. هذه الغسالات فيها مشاكل، اللي هي المشكلة بعد الاستخدام، تقريبا نقول بعد شهر شهرين على حسب الاستخدام. اوكي، فما تقدر تحدد. فأنا إن شاء الله راح أتكلم عن ذا الموضوع، وإن شاء الله الكل يستفيد منه، والأغلب مر فيه. أنا صلحت حق جاري. فأول شيء أبيك تجرب، اوكي، إذا صارت عندك مشكلة في الغسالة تشيك إن الموتور اشتغل أو لا قبل ما تفتح. أنا هذا اللي أقصد، لأن أنا فتحت فراح أنزل لكم مقاطع. والشيء الثاني، إذا تشتغل موتور قبل ما تفتح كل شيء، على طول حط في بالك برمجة. لو توديها أي محل صيانة، حتى لو عليها ضمان، قالك القطع غيار لا يشمل الضمان. أوكي، فعليك إن أنت تحل المشكلة بنفسك، لأن حتى لو عليها ضمان راح يدافعك. أوكي، ما راح يفتكر فيك ويقول ذا. فأكثر المشكلة اللي في الغسالات هذه اللي هي من البرمجة اللي فيها، أو تحتاج اللي هي إعادة مصنع أو رستارت، نفس اللي في الجوالات، لأن فيها برنامج صغير يشغل هو الغسالة كاملة. فما قلت لكم، تابع مع المقطع كامل، حل انت المشكلة بنفسك، لأن السر لو وديتها أي محل راح ياخذ عليك فلوس. حلو توديها لو مشكلة بسيطة راح يكبرها حق تدفع فلوس أكثر. فتابع معاي المقاطع كاملة، وإن شاء الله تستفيدون. ما يحتاج أحد يستغلك وأنت ما تدري، ما بعرف شو المشكلة، وكل واحد يصلح اللي هي غسالته بنفسه. ويلا تابع معي المقاطع. عليكم. اليوم صديقي عزيزي أبو شادن عنده مشكلة في الغسالة. كلمني قبل فترة، بس إن تدرون الجوال فاسل، الله يعيننا عليه. فمشكلته إن الغسالة مفروض تشتغل، فراح نشيك عليها أشياء مبدئية. أول شيء نشوف هل الموتور شغال أو لا، هل الكهرباء واصل أو لا. فبعدين نحدد العطل الموجود. وهذا نوع الغسالة، هذه أمريكية. إن شاء الله الكل يشخص الغسالة بنفسه، لا أحد يستعجل. هذه الغسالة من ورا، هذه الخطوة الأولى. تفتح البلوت هذا اللي فوق في الحواف كلها، تفتح اللي في الجوانب، تفتح ذا الهوز تفكه لبرا. بعدين راح بالسكرو بتفضل هذه تدخله لداخل حق يدخل وذي ينفصل الهوز. تفتح البلوت في الجوانب كلها وتشغل وتشوف هل عندك مشكلة في الموتور أو شيء ثاني. فهذا اللي هي الخطوة الأولى. الثانية، تفتحون هذا الغطاء الموجود، أوكي، وتشغلها وتشوف مع التشغيل هل الموتور يشتغل أو لا. أوكي، جرب. طبعا الموتور تحت تشوفونه، هذا الموتور تحت. بعد ما تشغل تشوف هل تشتغل أو لا. فأغلب الأجهزة يا مشكلة اللي هي في الموتور أو البرمجة أو الكود. هذا أغلب الخطوتين. أنت تشغيلها تفرها على وضعية ثانية، كما راح تتغير معك، فمعناته اللي هو الكودينج أو البرمجة اللي داخل يحتاج اللي هي ريستارت. فطريقة الريستارت تخليها هنا، ترقيها فوق واحدة، تنزلها واحدة، ترقيها ثانية، بعدين ثالثة، توقف. فأنا أنصحكم، أوكي، تحط المواصفات، تاخذ اسم الشركة، تكتب اسمها في جوجل أو اليوتيوب، راح يبين لك أكيد اللي هي تكتب. إن شاء الله راح أحط لكم تجربة عملية كيف تبحث بعد المقطع. وهذه المشكلة الأساسية وإن شاء الله استفدتوا كيف تعملون له. مشكلة اللي هي برمجة أو الكود مالها يحتاج إعادة، وإن شاء الله راح أبين لكم مقطع كيف تبحث عن ذاك البرمجة، أو كيف عشان نسوي لها إعادة ضبط. إن شاء الله نسوي لكم مقطع بعد هذا، وإن شاء الله استفدتوا.
يعطيكم العافية وتسلم من الدعم. تدخل على اليوتيوب تكتب نوع الغسالة ثم المشكلة اللي هي موجودة مثل ما أنا كاتب اللي هو washer does not diagnosis. تبحث تشوف المقطع المناسب أو تقدر تشوف أكثر من مقطع تشوف النوع الغسالة نفسه بالضبط ثم تدخل عليها وإن شاء الله تحصل الغسالة نفس النوعية. To do that, I'm going to take the dial. I'm going to go counterclockwise, clockwise, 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 counterclockwise, clockwise. See all the lights down here will illuminate. I want to turn it clockwise once. We're done. It's just مثل illuminated. ما سوى هذا Hit the الشخص start button, and what this is going طلع to لي do is tell me المشكلة any kind وحلها of error لي modes. علمني It's الطريقة flashing أطبق there, عليه letting عندي me في know how to الغسالة. access this إن شاء الله mode. استفدت اليوم Turn it ويعطيكم right. العافية والسلام عليكم. So right now, when this